بەڕێزان لەگەڵتان بەردەوامین. هەروەکو ئاماژەم پێکرد، بەرنامی بەیانی باش با سێ زمانی جیاواز پێشکەش ئەکرێ، کوردی و عەرەبی و تورکمانی. جا پێشکەشکاری تورکمانەکەمان خاتوو فاتمەیە کە ئێستا لە ستۆدیۆ ئامادەیە. جا پێکە هەوڵەدەین گفتوگۆ بکەین، بەڵام گفتوگۆکەمان بە زمانی عەرەبیە بێ. صباح الخير وعيد سعيد. صباح النور سارة، وانت هم عيدك سعيد وكل ايام ان شاء الله بالافراح والتهاني. كل الهلا بيك حياتي. اشكرك، تسلمين. احكينا عن نفسك، عرفينا عن نفسك. فاطمة بيرقدار، مقدمة برامج بلغة التركمانية، قدم برامج Günaydın. صباح الخير، وبرنامج يلدزار. اي. وهمنا معدة مال برنامج. معدة طبعا، الاعداد والتقديم اني. كل زين. تسلمين. احكينا عن برنامج صباح الخير، شنو يعني لك، شنو تعلمتي منها؟ والله برنامج صباح الخير هو برنامج كلش حلو، يعني بصراحة أول شيء يعني برنامج مختلف، متقيدين بشيء واحد أبد. يعني الضيوف اللي مثلا بدنا نستضيفهم، شلون أقول لك، يعني متنوع. أي، من كل شيء، يعني نستفاد من أجوبتهم، وضيوف متنوعة، يعني فالشيء حلو يعني. يعني تعلمتي منها فد شيء معين؟ طبعا، يعني مرات من نجيب ضيف مثلا هم نستفاد من عندهم وهم نتعلم، يعني شغلات اكو نتعلم من عندهم. أكيد. أي. شلون كان شغلك ويا staff صباح الخير؟ والله كلش حلو صراحة، يعني شلون أقول لك، يعني شيء رائع، كلش حلو. تمام. مثل ما نعرف، فصل جديد، برنامج جديد، صباح الخير، يعني نتجددها أكيد، update. شنو عندك خطة معينة حتى إنه برنامج همنا Günaydın يصير بيه update؟ والله هي خطة معينة، يعني إن شاء الله يعني نقدم الأفضل للمشاهد، برنامج يعني قلت لك مثل متنوع، يعني بكل شيء راح ننوع أكثر بالبرنامج، وراح يعني نوصل فكرة للمشاهد، يعني فكرة حلوة، مثلا إذا يريدون يستفادون من شيء ف راح نخليهم يستفادون أكثر، وشنو اللي يعني يحتاجون مثلا بيومياتهم احنا راح نقدمه لهم بالبرنامج. أنا حبيت حواري وياك، إذا عندك فد رسالة أو شيء بالأخير تفضلي. والله أقول كل مشاهد قناة كركوك وكل اللي يشتغلون هنا، إذا ال cameraman وإذا المدير وأي واحد بقناة كركوك، أحب أهنيهم وأحب أهنيك أنتي، وكل عام وأنتم بألف خير، وأحب أهني كل العراقيين، وأقول لهم كل عام وأنتم بألف خير، إن شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والسلامة والتحقيق الأماني إن شاء الله. إن شاء الله. كل الهلا بيك. تسلمين حبيبتي سارة. مرة ثانية عيد سعيد. عيد سعيد عليك حياتي. حياتي. بەڕێزان ناوبڕێکی تر وەرەگرین و یەکێکی تر لە ستافەکە میوانمانە بێت.